مرحبا أحبابنا من أكلات لبنان. ما حتتخيلوا قديش الوصفة اللي حنحضرها اليوم سهلة وبسيطة وطيبة. الباذنجان مع البامية من ألذ الوصفات، جربتها وحبيت ارجع عيدها وقدم لكم اياها على كتر ما هي طيبة ومميزة. وصفة أول مرة حتشوفوها وضروري تجربوها. تابعوني أحبابي، خلينا نشوف طريقتها سوا. أول شي عندي 300 جرام من البامية. فيكم تستعملوا البامية المفرزة كمان بتمشي الحال. رح نقمعها بس أكيد الخضرة بتطلع أطيب وألذ. بهالطريقة عادة منقمع البامية. عندي باذنجانة مثل ما شايفين بحجم كف الإيد، بدي أقطعها حنقطعها بهالشكل هيدا. بدنا اياها شرايط بهالشكل هيدا. رح اقطع الباذنجان اللي عنا. قطعنا الباذنجان. هلا رح احط لهم شويه ملح وحطهم بمصفايه تحت منها صحن. خلي الباذنجان ينزل ميته. الباذنجان نزل ميته مثل ما شايفين. البامية تقمعت وغسلناها وصفيناها. هلا مقشره راس من الثوم بدي دقهم مع شويه ملح. عندي بصله مثل ما شايفين صغيره، وعندي حبه فليفله وقرنين حر. رح دق التومات بدايه. دقينا التومات. هلا الحر حنقطعه بهالطريقه. والفليفله حنقطعها ترونشات. بهالشكل هيدا. اما البصله كمان بدنا نقطعها ترونشات بهالشكل هيدا. خلينا نبلش. بمقلة على النار رح نحط نص كوب من الزيت النباتي. بداية رح نحط البامية نقليها، نعملها تقلية مظبوطة. قلينا البامية لاستوت عنا استواء كامل، يعني تؤكل هي وهيك. بدها تكون مستوية. رح اشيلها هلا. عادة أمرار بقليها مع فصوص ثوم مع رشة ملح تطلع أكلة ولا أروع. رح شيل البامية على جنب. هلا مباشرة حننزل بالباذنجان على الزيت. حننزل بالباذنجان. بدنا نحمر الباذنجانات. كل شوي عم بعمل لهم تقليبه. شايفين الباذنجان وحتى الباميه ما شربت عنا زيت. نحن كل اللي حاطينه نص كوب من الزيت النباتي. فيكم على فكره تحطوا زيت زيتون حسب ما انتم بتحبوا.
بقيت قلب الباذنجانات لحصلنا على هيدا اللون الذهبي الفاتح. الباذنجان استوى عنا. هلا رح اصفيهم من زيتاتهم وحطهم فوق البامية. مباشرة بدنا ننزل بالبصلة على الزيت. هنقلب البصلة ليصير لونها شفاف وتدبل عنا. بنحاول نخلطها فرطنا البصلة ودبلت عنا البصلة. هلا رح اضيف الحرف والفليفلة اللي قطعناها وبنقلب لتدبل عنا كمان قطع الفليفلة. كل شوي بنعمل لهم تقليب. هلا بتشموا روايح ما شاء الله. طريت عنا الفليفلة ما بدي اياها تذوب. هلا الثوم يلي دقيناهم رح اضيفهم وحنقلب لمدة دقيقة بس. بعد ما قليناهم لمدة دقيقة رح اضيف ملعقة طعام من الكزبرة اليابسة ونص ملعقة طعام من البابريكا ومنقلب هلا رح اضيف الملح على ذوقكم. رح اضيف الباذنجان والبامية ورح اهدي النار متوسطة لهادية لحتى ياخدوا النكهات على نار هادية. نحن البامية عنا مستوية والباذنجان مستوي، ما بدنا نقوي النار لحتى ما تشعط عنا البصلة والفليفلة. منقلبهم كل شوي، بنعملهم تقليبة لياخدوا النكهات من بعض. قلبتهم مع بعض لمدة تقريبا 3 دقايق. كل شوي بنعملهم تقليبة. هلا بعد 3 دقايق ومنقلبهم بتأني مشان عندي ربع باقة من الكزبرة الخضراء رح اقطعها. قطع الباذنجان شايفين طرية الباذنجان عنا على الاخر، بس ما خليناها تهتري، يعني بعدها مبينة قطع الباذنجان كل قطعة بقطعتها مثل ما احنا شايفين. هلا رح اضيف الكزبرة الخضراء يلي قطعناها ورح نعمل تقليبة لمدة دقيقة بس. هلا بدي اعصر ليمونة حامض. ليمونة تكون كبيرة او ليمونة ونص. من بعد ما قلبتهم كتير منيح مع بعض هلا رح نضيف عصير الليمون الحامض اللي عصرناه. وهيدي هي تقليبة وجاهزة عنا للسكي. رح اطفي النار وجاهزة عنا. وصفة شكلها بيوحي عن طعمها.
شو بدي خبركن الريحة اللي طالعة بالمطبخ. جاهزة عنا، لا لحمة ولا دجاج، وصفة بتشهي وما بتاخد عنا وقت أبدا بالتحضير. هلأ بدنا نتذوق وصفتنا. شايفين وصفة شكلها بشهي، مثل ما قلت لكم شكلها بيوحي عن نكهتها. ما شاء الله، شو بدي خبركم، الريحة طالعة بتشهي بالمطبخ. فينا إذا بتحبوا الليمون الحامض كمان تعصروا على قمتكم ليمون حامض، تؤكل بالخبزة وبدون خبزة إذا بتحبوا. على الحالتين طيبة، سخنة وباردة. جربوها كتير طيبة أحبابنا. وإذا حبيتوها وحبيتوا الطريقة ما تنسوني باللايك والشير والسبسكرايب. وألف صحة من أكلات لبنان.